سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. بلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال ديالكم يا ربي. كيف شفتوا في العنوان، بغيت نشارك معكم واحد التسافيره يعني خفيفة ظريفة في واحد من احسن لوطيلات ولا les clubs اللي مشيت لهم. vraiment البنات، اللي محتاجه انها دير ال méditation او لا التامل ولا ترتاح ولا vraiment ان يعني مخها يصفى، تجي ليه. انا كنت مشيت ليه في الصيف، يعني انا عارفه بلي الفيديو ما حطيتوش في وقته، ولكن المهم الصراحة حتى التفاعل ديال القناة ميت، يعني كنبقى نصور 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 ولكن ما كنحط حتى شي حاجه، حتى كنبقى كندخل كنشوف les vidéos ما طالعينش ليا في المشاهدة ما والو، وانا كنضرب عليهم تماره، donc كنتحبط وما كنبقاش كنحط، يعني كنبقى نمسح دوك الفيديوهات وصافي. المهم هنايا كيف كتشوفوا وصلنا للعرايش، جينا نتغداو هو الاول في هذا ال resto. بالنسبة للبنات لاول مرة كيشوفوا القناة ديالي، كنتمنى انكم ديروا abonner وتخلوا لي واحد j'aime، راه في سبيل الله. هتجي شي وحده دابا تقول لي قلبتوها سعايه. لا اختي، ما قلبناش سعايه، ولكن راه قال لك تبسمك في وجه اخيك صدقه، فانا يعني هذا غير الابتسامه، فما بالك انك ديري لاختك ولا لخوك واحد الحاجة اللي كتفرحوا. يعني غير هذاك الزر ديال ال like راه ملي كنشوفو والله حتى كنفرح، ولا ملي كنقرا شي commentaire زوين vraiment كنفرح. لهلا يخطيكم عليا، وباش انكم حتى تشجعوني باش نرجع عاوتاني نبقى نحط لكم les vidéos. هذه الطريق اللي يعني خرجنا حنا من العرايش باش نمشيو للوطيل، هو بعيد على العرايش تقريبا ماشي بزاف، تكون تقريبا شي 10 ولا 15 كيلومتر يمكن. هنا دخلنا لهاد البلاصة، كاتبين عليها شي منطقة سياحية ولا شي حاجة بحال هكا، الصراحة والله ما بقيت عقلت. صافي كتمشي فيها، ما فيها والو الصراحه، فيها غير هكا غير الربيع والطريق، يعني طريق والشجر وكذا. صافي شوية بدا كيبان لينا هذا البحر هنايا. المهم حنا كنا تابعين هنايا، كنا تابعين غير ال GPS، ما عارفينش، يعني جبدناه من جوجل يعني Map وصافي وبقينا تابعين الطريق. هنايا بان لينا، المهم بان لينا هذا الشيء هنايا، ولينا تنقول واش هو ولا ماشي هو، حيت ما مكتوب حتى شي حاجة. يعني بقينا المهم غاديين وصافي، غاديين تابعين ال GPS، تنقولوا فيما خرجنا هو هذاك، ولكن تنقولوا زعما راه ما عندناش فين نتجلاو ولا شي حاجة، حيت déjà قبل ما نمشي ليه déjà دخلنا قلبنا عليه في اليوتيوب هكا، ولقيت بلي راه كاينين شي بنات حتى هما اللي مصورينه ومصورين نفس هذا الطريق نيت تماما اللي كتدي ليه. بقينا تابعين هاد الطريق نيت تلقيناه بلي راه الحمد لله هو، وما ما تجلينا ما والو، راه سميتو في كتبان. انا وريتها لكم هنايا. كنتسناو انه ال sécurité يعني جا هضر معنا وكذا، صافي عاد رجع حل لينا الباب وهنا داخلين معاه. هادي هي الدخلة ديالو البنات، كاين parking، كاين يعني كله parking، يعني ماشي ما كتخليش الطوموبيل برا ولا شي حاجة. كاينين des hôtels اللي مشينا ليهم والطوموبيل كنا كنخلوها برا، هو لا يعني vraiment ال parking ديالو كبير تبارك الله، يهز بزاف، يعني قد هاد l'espace اللي كاين من هاد الجهة كاين من الجهة الاخرى وكاين حتى من اللور، donc يعني حتى لا عمر ولا شي حاجة كاينه بلاصة ديال كاع الطوموبيلات، يعني دايرين بحساب بنادم. هذه هي الدخلة ديالو كيف كتشوفوا. صافي يعني دخلنا، عطيناهم les coordonnées باش ريزيرفينا وداك الشيء، عطاونا ال pass ديال ال chambre. هنايا كنوريه لكم من الفوق كيفاش داير. يعني هذه هي ال réception ديالو، داروا لينا هذوك les bracelets في يدينا. هذا عطاونا chambre في ال deuxième étage. انا كنوريكم، ما عرفتش علاش الكاميرا كدير بحال هكا، المهم كنوريكم l'étage اللي حنا وصلنا. تقريبا كانت شي 3 بحال هكاك العشيه، donc يعني حتى تغدينا وكلشي كيف شفتوا، وطلعنا لل chambre، تكينا ارتاحينا، هبطوا الدراري la piscine عامو شبعوا عومان تشربخوا مزيان. صافي، وانايا الصراحة ما قدرتش نعوم حيت كنت مدقدقه. راجلي هو اللي هبط معاهم، ودابا جاو كيلعبوا الكره كيف كتشوفوا. كاين terrain الكره وكاين فيه حتى terrain ديال التنس، هانتوما كيف كتشوفوا، وهذا ال terrain ديال التنس en face مع البحر. انا نوريكم المنظر ديال البحر. عرفتوا هاد لوطيل والله العظيم تيعطيك واحد الاحساس ديال التامل يعني ال méditation، انك تسنطي عظامك وترتاحي والله. Vraiment calme بزاف، كبير و calme calme. شوفوا هانتوما هو البحر، دايرين هذوك، ما عرفتش كتسمعوني ولا لا، كاين شوية د البرد، خفتها ما تكونوش كتسمعوني. دايرين هاد جوج كريسيات زعما اللي بغى يجلس، وها هو البحر عامر تبارك الله. هانتوما كاينين عند يعني لوطيل داير ال parasol ديالو لتحت. هاد البلاصة اللي قلت انا يمكن كانوا دايرين فيها شي حاجة وحيدوها، حتى نتوما كيبان لكم هذوك العصي تما داير بحال كانوا دايرين شي grillage، وهاد الحجر اللي دايرين بحال الشكل ديال ال chantier، والدريجات باش يهبطوا ليها الناس. هانتوما دابا ملي كنهبط ما يعني كطلع على البحر صافي، ولكن انا عندي احساس ان كانت شي حاجة هنايا، شنو هي ما عرفتش. شفتوا انتم مقادين هاد بحال شي تيغاس، يعني هانتم مقادين هنايا يعني محيد منه كلشي، ودايرين هاد الحجيرات بحال زعما راه الطريق يمكن، وهنا كانوا دايرين شي حاجة. وها هي هذه ديال ال parasol. ها هو البحر، شفتوا ها كيف كيبان لوطيل من هنا. دايرين هنايا زعلوله، مكره الصراحة نمشي نلعب فيها، غير حشمت. هنايا كنوصل الوقت ديال العشاء، وحنا يعني كيف ما وريتكم كنا تغدينا بكري، donc كنقتلنا الجوع صافي وجينا باش نتعشاو. المهم هنايا كنشارك معكم البوفي كامل باش تشوفوا شنو فيه، تاخذوا فكرة. شوفوا لي البنات على منيطر، شوفوا شحال كيحمق، حمقني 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 حمقني. Malheureusement فاش كانت الشمس كتغرب كنت انا كنتعشى، donc ما شفتهاش. قلت لكم كنت كنتعشى، يعني شفت بلي راه الشمس صافي كتغرب، ولكن عرفتوا من الجوج فاش كليت وعميت بالجوع ديال بصح. وينو واحد المنظر نوري لكم، واحد الراجل كيصلي وحداه ولدو. شوفي ما شاء الله ما شاء الله، ولكن كيفاش كيصلي جهة البحر؟ بلاتي كيصلي جهة البحر، والله حتى كيصلي جهة البحر. شنو نمشي عنده نقول لي خويا راه القبلة ماشي من تما، هذا راه راه غلط في القبلة. نتسنى تيسالي ونقولها ليه ولا ندخل سوق راسي، والله ما عرفتش شنو ندير. عليها البنات، عرفتو عيطت عليه دار فيه بحال هكا وحضر راسو، وانا نمشي عنده كندخل سوق راسي. ولكن ما انا براسي يعني كون كنصلي بالقبله في شكل ما غاديش نبغي، زعما ما بغيتش واحد الا كنت غلطه يقول لي لا راكي غلطه، فهمتوا؟ مشيت قلتها ليه، قلت ليه راه خويا راه القبلة ماشي جهة البحر، انتما البحر والقبله يعني راكم عارفين قبله يعني البحر كنعطوه بالظهر تقريبا في ملي كنكونوا كنصليو، يعني كتكون الشروق يعني كنشوفوا حنا جهة الشروق، donc الشروق كيكون هكا والغروب هكا. المهم قلتها لي واخا مسكين حسيت به حشم، وتا انا حشمت ملي شفتو حشم. المهم الحمد لله انني قلتها لي، ما بقاش فيه تانيب الضمير. يا خيتي انا ما كرهتش ناري، عرفتي كنوط على الربيع، كنوط على الربيع، احساس خايب تانيب الضمير. ولكن بغيت نجلس هنا باش نشوف هاد الكراسي كما فازقين. لا ما فازقش. ودابا تمتعوا لي بلحظة تأمل، ويا سلام. الله سبحانك ربي ما أعظمك. عرفتو كاينين الطيور ولكن dommage ما تيبانوش، بلاتي نشوف الا زوميت شفتوهم. احساس زوين وحق الله العظيم البنات. ما كرهتكم كنتو معايا، والله ما كرهتكم كنتو معايا. تمتعوا لي حتى نتوما بهذا الهدوء وهاد السكينة. ما كرهتش نفيق بكري غدا الصباح وندير التامل. شوفوا لي البحر، البحر داير تما موجات حتى هما ما كيبانوش في الكاميرا، بلاتي نشوف. هما شوية كيبانو، شفتوا هما دايرين هاد الخط خط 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 بحال هكا. مسكين راه هو الراجل رجع كيصلي عاوتاني. ما بغيتش ندور الكاميرا باش ما هاد الجماعة شفتو مع هو سلم وناض. ما أجمل الحياة بلا زوج وأولاد. ما غيحسوا بيها المزوجات، لا ماشي المزوج اللي يلاه مزوج، هذوك العرايسات. ما تنهضرش عليكم اختي، تنهضر على اللي ضاربين سنين ديال الكرفي بحالي. شفتوا ملي كتكونوا مولفين المكياج قسما بالله للمعاناة. انا دابا راه كنشوف وجهي هكا، عرفتي كيبان لي راسي، كنبان بحال مريضه ولا ما نعرف كي كيبان لي راسي دابا. ولكن علاش؟ حيت زوجي قراتو عيني la trousse ديالي ديال المكياج ما لقيتش فين نحطها وخليتها في الطوموبيل، حطيتها يعني في اللور وهبط كلشي وما هبطهاش هي وبقات. وباش نمشي للطوموبيل عكزت، والله الا عكزت. المهم قبلوا عليا بحال هكا البنات، قبلوا عليا. تخيلوا يا البنات عقلي مشى يخرج كنقلب على ولادي، ما خليت لوطيل كامل. اخر حاجة فكرت فيها هي انهم يكونوا كيلعبوا الكره في هذا الوقت. في الاخر كنسمع صوت ولدي كيغوت، ديك عرفتي ديك باسي انا هنا. وف طيروها مني خلاوها حق الله العظيم. كاع الوليدات الصغار كاينين حدا، كاين في البلاصة ديال l'animation. المهم هي شفتوا فين كاين الضو تما، الا ولادي وهاد الوليدات هادو. المهم زعما اللي شوية كبارين. واش كنبان لكم ولا لا؟ كيبان لكم راسي واقيلا كيتحرك. عرفتوا راجلي تيقول لي راه زعما راه ماشي مشكل، راه ما وصلوا l'hôtel ما عندهم فين يمشيو. انا حتى دماغي فين مشى، تنقول دابا كلشي واحد شدوه ودخلوه لل chambre. ناري حق الله. عرفتي ملي كتكوني كتسمعي بزاف هاد القصص بحال هكا ولا كتقراي بزاف القصص على هاد المواضيع هادو، والله حتى صافي ما تبقاش تثقي، كيولي دماغك directement كيمشي لك الحوايج الخايبين. مشي نرجع ثاني جهة la scène عاوتاني نتفرج مع الناس. عرفتي والله ما بقيت قدرت زعما نفوج ولا نضحك ولا شي حاجة، عقلي كامل كان مع ولادي. دابا ملي ارتاحيت عليهم عرفتهم انهم كيلعبوا، donc نقدر نرجع وانا مرتاحة. كيلعبوا الكره. Ils sont noirs, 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 hey, ainsi danse Jean Petit. Jean Petit qui danse. شوفنا يتعافى. بلادنا. Ça va tout le monde? امشي نسمع ونجي. Ça va لاباس؟ اليوم راه عيد العرش، خصنا نضحكوا كاملين، خصنا نشكروا كاملين. واجدين؟ يلا استمع عندي. Slow step. يلا. سؤدد وحماه، دمت منتدى وحماه، عشت في الأوطان للعلا عنوان. Ok, merci DJ. Des applaudissements, s'il vous plaît, pour le chef de la Monsieur Adil, chef Adil, chef Nourdine. My brother and my sisters together forever and ever. Allez, des applaudissements, s'il vous plaît. حاملين كتاب الله.